هل يحتاج جهازك إلى إصلاح؟ نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل. نستلم الجهاز من باب منزلك ونعيده إليك بعد الانتهاء. قبل الإصلاح نرسل لك تقدير التكلفة ونبدأ العمل فقط بعد موافقتك. خدمة بسيطة وشفافة واحترافية. الرابط موجود في الوصف. تعتبر أجهزة سبلوراونت من بين الأجهزة المفضلة لدى الكثيرين، ولكن مثل أي جهاز إلكتروني تحتاج إلى صيانة دورية لضمان عملها بكفاءة. في هذا الدليل سنستعرض خطوات صيانة جهاز سبلوراونت بشكل احترافي. أولاً، يجب عليك إجراء تشخيص لجهازك. إذا كنت تواجه مشاكل في الأداء، يمكنك الحصول على تشخيص مجاني من مراكز الخدمة المعتمدة. هذا سيمكنك من معرفة المشكلة بدقة قبل القيام بأي خطوات إضافية. ثانياً، تأكد من تنظيف الفلتر بانتظام. الفلتر المتسخ قد يعيق تدفق الهواء ويؤثر على أداء الجهاز. قم بإزالة الفلتر، اغسله بالماء الدافئ واتركه ليجف تماماً قبل إعادة تركيبه. ثالثاً، تحقق من الأسلاك والمكونات الداخلية. إذا لاحظت أي تلف أو انقطاع في الأسلاك، يجب عليك الاتصال بمركز الخدمة لإصلاحها. رابعاً، تأكد من أن الشفرات تعمل بشكل سليم. إذا كانت الشفرات متآكلة أو غير حادة، قد تحتاج إلى استبدالها. خامساً، إذا كنت غير قادر على تحديد المشكلة بنفسك، لا تتردد في التواصل مع خدمة العملاء. ستقوم الفرق المحترفة بإجراء الفحص اللازم وتقديم الحلول المناسبة. سادساً، إذا كنت بحاجة إلى إصلاح الجهاز، يمكنك الاستفادة من خدمة الاستلام من المنزل. اتصل بمركز الخدمة وحدد موعداً، وسيتولى الفريق استلام جهازك من منزلك وإعادته بعد الإصلاح. سابعاً، بعد انتهاء الإصلاح، ستحصل على تقدير التكلفة قبل أن يتم تنفيذ أي عمل. هذا يضمن لك معرفة تكلفة الخدمة قبل اتخاذ القرار النهائي. أخيراً، يجب عليك دائماً مراجعة دليل المستخدم الخاص بالجهاز للتأكد من أنك تتبع التعليمات الصحيحة للصيانة. حافظ على جهاز سبلوراونت الخاص بك بحالة ممتازة من خلال هذه الخطوات البسيطة. هل يحتاج جهازك إلى إصلاح؟ نوفر تشخيصاً مجانياً بدون مكالمات أو تنقل. نستلم الجهاز من باب منزلك ونعيده إليك بعد الانتهاء. قبل الإصلاح نرسل لك تقدير التكلفة ونبدأ العمل فقط بعد موافقتك. خدمة بسيطة وشفافة واحترافية. الرابط موجود في الوصف.